مكملين مع حضراتكم في تغطية آخر تطورات قضية أطفال دلجة واللي شغلت مواقع التواصل الاجتماعي طول الفترة اللي فاتت. يمكن في الحلقة اللي فاتت عرضنا على حضراتكم كواليس المحاكمة والمتهمة دي قالت إيه أمام عدالة المحكمة الموقرة وطلبات الدفاع وكل حاجة بخصوص الواقعة دي. لكن بمجرد انتهاء جلسة المحاكمة بدأت كل مواقع التواصل الاجتماعي توجه أكتر من سؤال، زي مثلا هي الأعراض اللي بتسببها مادة الكلوروفيناباير على أي حد ممكن يتناولها، وهل الكلام ده بيبان في التحاليل ولا لا، وليه طلب محامي المتهمة مناقشة كبير الأطباء الشرعيين، وليه برضو لما الطب الشرعي انتقل لمنزل أم هاشم لقوا آثار من المادة دي موجودة على الأطباق وفي العلف اللي المفروض الحيوانات بتاكله. النقطة اللي في منتهى الخطورة واللي لازم نقف عندها ونحط مليون خط، هي ايه الكمية اللي المفروض ياخدها شخص من السم ده عشان تؤدي إلى الوفاة؟ وهل أعراض السم ده بتظهر تاني يوم أو تالت يوم ولا لأ؟ حلقة النهاردة يا جماعة هيكون معانا الدكتور عمرو البنا عشان نناقش مع حضراتكم كواليس تقرير الطب الشرعي بخصوص الواقعة دي، لأن بكل بساطة في مفاجأة من العيار الثقيل هنكشفها مع حضراتكم في حلقة النهاردة من واقع تقرير الطب الشرعي. مش بس كده، هنعرض على حضراتكم أول تصريحات من محامي المتهمة دي والطلبات اللي قدمها أمام عدالة المحكمة الموقرة. علشان ما أطولش على حضراتكم يلا بينا نصلي على النبي عليه أفضل الصلاة والسلام ويلا بينا نبدأ الكلام. خلينا نبدأ كلام مع حضراتكم في حلقة النهاردة من تصريحات محامي المتهمة لما طلع مع أحد الزملاء الصحفيين وقال اللي التصريحات اللي اتقالت على لسانه تصريحات مجتزئة وهو ما قالش أصلا كده، واللي كان في شاهد من الشهود هو اللي قال إن المادة دي كانت بتترش على الطماطم وهم بياكلوها ويمسحوها وما يحصل لهمش حاجة وكلام من هذا القبيل. لكن يمكن الأول قبل ما أعرض على حضراتكم المداخلة التليفونية اللي حصلت بيني وبين الدكتور عمرو البنا، عايز أقف مع حضراتكم عند تصريحات السيد المحامي الفاضل لما كان بيتكلم وبيقول إن التقرير الفني أو تقرير الطب الشرعي مفيش أي كلام بخصوص مادة الكلوروفيناباير والمادة السامة اللي موجودة مواد سامة في هذا التقرير في واقع الدلجة. كان في تقارير طبية بتقول إن المادة اللي هي اللي ثبت اللي هي أو غيرها مش موجودة. ما ده اللغز اللي احنا قلنا عايزين رأي فني يوضح لنا المادة دي. طبعا كل الاحترام والتقدير لمعالي المستشار بخصوص التصريحات دي، لكن انا فعلا كنت حابب ان انا افهم هو كان يقصد ايه بالتصريحات دي. هل يقصد ان الكلام ده مش موجود في الاوراق ولا موجود في الاوراق او مردوده في القضيه ايه؟ انا ما كنتش فاهم الجزئيه دي، فطبعا حاولت ان انا اتواصل معاه او اوصل له، لكن للاسف ما قدرتش ان انا اوصل له. وده بقى ينقلني المداخله التليفونيه اللي عملناها مع الدكتور عمرو البنا لمناقشه تقرير الصفه التشريحيه بخصوص أطفال دلجة الستة وإزاي تم استخراج الجثامين اللي تم دفنها وإزاي اكتشفوا الواقعة، وهل الطلبات اللي طلبها دفاع المتهمة في جزء منها داخل تقرير الصفة التشريحية ولا لا. خلينا الأول نرحب مع حضرتك بالدكتور عمرو البنا عشان يكشف لنا آخر تطورات القضية وأسرار تقرير الطب الشرعي، لأن في الفترة الأخيرة كان في لغط كتير منتشر على مواقع التواصل الاجتماعي بخصوص تقرير الطب الشرعي. مساء الخير يا دكتور، أهلا وسهلا بحضرتك. مساء النور يا أستاذ إسلام، أهلا وسهلا بحضرتك وبكل المتابعين، وشرف لي أكون موجود عندك في وسط متابعينك، وتحياتي كل حضرتك وكل الناس. أهلا وسهلا. أهلا وسهلا بحضرتك. خلينا نبدأ كده يعني تدي للناس فكرة عامة كده عن القضية وبعد كده نخش في الأمور الفنية أو الأمور الطبية اللي حضرتك يعني هتوضحها بشكل وافي بإذن الله وتبسط الأمور بس للناس كده. طيب، الأول القضية دي يا أستاذ إسلام قضية من نوع خاص، قضية مش متعودين عليها في المجتمع بالصورة دي، ليها خصوصية من جوانب كتير أوي، من جوانب طبية ومن جوانب جنائية وقضائية ومن كل حاجة. يعني القضية دي تصلح إنها تكون سيناريو لفيلم الناس ممكن ما تصدقوش. احنا متعودين دايما إن الواقع سبحان الله بيبقى أغرب من خيال أي مؤلف، فالجريمة دي فعلا فيها حاجات غريبة جدا. لما هنبتدي نتكلم فيها هنشوف إن هي عنوانها مشيئة ربنا سبحانه وتعالى في إظهار العدل، ويعني لا آخر لحظة كانت المجرمة هتفلت من العقاب في الدنيا وكانت هتفلت بجريمتها لولا ان ربنا سبحانه وتعالى اراد بحاجات كتير قوي، من ضمنهم طبيبة بطلة استاذة دكتورة نهاد جاد، مدرس مساعد الطب الشرعي والسموم بجامعة اسكندرية، اللي ربنا جعلها هي وعلمها سبب لكشف الجريمة دي اللي كانت المجرمة قاب قوسين او ادنى انها تفلت. دي اول خصوصية في الموضوع. تاني خصوصية طبيعة الجريمة، عدد الضحايا
احنا عندنا 7 جنايات قتل، 6 اطفال واب، وجناية شروع في قتل للام هاجر. مش متعودين على ده بالرقم ده. اي طبعا جريمة قتل ولو مجني عليه واحد هي قتل نفس، ولكن العدد قوي جدا. عيلة بحالها أراد ربنا سبحانه وتعالى إنها تكون بجواري، ربنا يتغمدهم برحمته كده. تالت خصوصية كمان، يعني مش هم دول بس. تالت خصوصية بقى مختلفة، المادة السمية نفسها، الكلوروفايناباير ده. ده أول جريمة يظهر فيها بشكل رسمي، أول جريمة يظهر فيها بتحاليل ويظهر جوه الجريمة. يمكن هو حالتين أو 3 اللي اترصدوا، وكان منهم حالة دكتورة نهاد برضو اللي كشفتها في البحيرة من كذا سنة وهي أعلنها. فدي حاجات هتخلي الجريمة دي ليها خصوصية كده يا أستاذ إسلام. ده يعني دي الفكرة العامة. هو فعلا يا دكتور يعني كل الناس بتسأل على المادة السمية دي طبيعتها ايه وعرضها على جسم البني آدم ايه. فطبعا الأمر الطبي ده هنتركه لحضرتك. بس الأول قبل ما ننقل مع حضرتك كلمة، طبعا احنا بنوجه رسالة شكر وتقدير واحترام للبطلة في القضية دي، الدكتورة نهاد، يعني اللي لولاها ما كانش حق الأطفال دول رجع مرة تانية. بطلة حقيقية بجد، ومهما قلنا عليها وبعدين يعني مش عايزين نتطرق لحاجات تانية، بس هي دي البطولة اللي المفروض الناس تركز عليها. وهي صحيح. مش يعني هي ست يعني طبيبة في العلم بس مركزة، ما ادعتش بطولة. في ناس غيرها يعني بتدعي بطولات زائفة، دي مركزة في شغلها. هي مقدمة ورقة بحثية في فترة قبل الجريمة دي في الكلوروفايناباير ده، وطلبت وزارة الصحة بدخوله في وسط بروتوكولات السموم. ويمكن ربنا شاء سبحانه ان الجريمة دي تبقى جرس انذار ان المادة دي دخلت جوه بروتوكولات السموم. فهي ازاي قدرت انها مش بس تكشف لغز الجريمة، هي غيرت واقع الطبي في البلد اللي هي عايشة فيه، وقدرت انها تساعد بعلمها وتضيف حاجة جديدة عشان ما يبقاش في مجرمين تانيين يفلتوا من العقاب. المادة دي بمنتهى هي بقالها فترة في مصر، لما احنا قعدنا نقرا بقالها فترة بتستخدم في مصر، ما هياش جديدة. هو مبيد للآفات، مبيد للحشرات، سمي، درجة السمية بتاعته عالية جدا. ولكن ما يميز هذه المادة حاجة عن بقية المواد، هي التسمم المتأخر. التسمم المتأخر ان مش كل حالات التعرض للتسمم ده بتظهر الأعراض على طول. ممكن تظهر بعد أسبوع لحد أسبوع، وممكن الأعراض توصل ل21 يوم. احنا عارفين السم، حد بيتحط له مبيد حشري عادي في الأكل، بيخلص الأكل بعدها بفترة بيبتدي يحس غثيان، أعراض تظهر على طول زي أي سم، تاخد ساعة ساعتين. ده الشكل النمط الطبيعي للسم يا أستاذ إسلام. الكلوروفايناباير ده مع الرصاص مع الزرنيخ، ال3 بيشتركوا في موضوع التسمم المتأخر، ان هو ممكن ما يبانش العرض عليه خالص، ممكن يعيش حياته يوم يومين 3 ويبتدي يظهر عليه الأعراض بعد كده. فده بيبقى مشكلة، لأن ليه؟ لأن هو ما بيربطش التسمم بالمسبب ليه. يعني واحد راح كل في مطعم، أو زي الحادثة القريبة دي، ناس راحت كلت في مطعم في المنيا، خلصوا الأكل كلهم طلعوا على المستشفى. فدي طبيعة السموم الأغلب، إنك بتعرف تربط على طول آخر أكلة كلها إيه. إنما هنا لا، ده ممكن يقعد أسبوع وتظهر عليه الأعراض، فيكون سافر بلد تانية. فبتبقى أنت أو الطبيب اللي بيعالج بيبقى صعب التتبع ده لو هو مش قادر يوصل لتحليل المادة دي. فده أول حاجة في صعوبتها. تاني حاجة، المادة دي ملهاش ترياق، ملهاش أنتيدوت، لا يعني ما لهاش تريقة لحد دلوقتي. المادة دي مشكلتها كمان اللي هي بعد الحادثة دي ابتدت تخش في البروتوكول بتاع السموم. وعشان اوضح للناس بروتوكول السموم ده، ان لما طفل بيتنقل او راجل بالغ او امرأة لمركز سموم، خلص اكل او ظهر عليه اي اعياء، بيبقى حط في بروتوكول كده ان هو بيعمل تحاليل، بيدور على سموم معينة، سموم السالمونيلا، سموم المبيدات الحشرية، كل واحد في التحليل بيتم الكشف عليه بطريقة معينة. المادة اللي الولاد تسمموا بيها دي مش موجودة في البروتوكولات. عشان كده دي نقطة مهمة في القضية. الولاد لما اتنقلوا مركز السموم وعملوا لهم التحاليل يا أستاذ إسلام، طلعت التحاليل كلها سلبية.
سلبي لان مفيش كواشف على الماده دي، فهي كانت شبحيه، هم مش عارفين ايه دي. مم. واخد بال حضرتك؟ طب معلش يا دكتور، انا عايز فدي الخطوره من الماده دي. اتفضل. دكتور معلش عايز اقف مع حضرتك عند النقطه دي. بما ان الماده دي خطيره جدا كده واستخدامها يعني ممكن يودي بالحياه على المدى البعيد او القريب. طيب ازاي بنستخدم مثلا في كمبيد حشري بيتحط على الزراعات والكلام ده؟ سامعني يا تمام، دكتور؟ حلو النقطه دي. تمام. طبعا حضرتك ممكن نعرض الاول العبوات اللي هي يعني العبوات اللي هنتكلم عليها اللي موجوده في السوق. هو طيب. عبوات صغيره جدا، بتبقى زي ما المتهمه ذكرت، بتبقى في حدود نص لتر. هي حتى قالت قد كف الايد، فيها ليها شكل مربع كده او ليها شكل مستطيل ربع او كده، ربع لتر. تركيزها يا استاذ اسلام اللي موجود في الازازه اللي بتتعرض تركيزها 10% او 20% 24%، مش ده الازازه اللي يهمني دي بالظبط. دي دي ربع لتر تركيزها 10%. ده اول شكل ليها موجود. طبعا احنا امم ده ده المبيد اللي بيروحوا يشتروه المزارعين. دي حجمها حضرتك اللي انت عرضتها ربع لتر، حجمها صغير جدا، تركيزها 10%. تمام. لك ان تتخيل حضرتك ان الازازه اللي اتعرضت دي لما بيجي، او خلينا قبل ما نروح الحته دي، ده ماشي. التركيز الثاني. طيب التركيز الثاني ده نص اللي لتر تركيزه 24%. تمام. سواء الشكل ده او الشكل ده، احنا عايزين نوصل ان حجم الازازه نفسها بالتركيز بتاعها صغير جدا. خلينا نقف عند اول نقطه. في ورق برضو هنعرضه، ودي من ابحاث علميه وموجوده وذكرت الارقام في تقارير الطب الشرعي. الازازتين اللي احنا عرضناهم دول، الانسان البالغ عشان يحصل له تسمم من الازازه بيحتاج ما لا يقل عن 20 ملي لتر. 20 ملي دي قد ايه بالظبط؟ هو ده التقرير. دي مم. حاجات معروضه او بتعرض في دوريات علميه تبع منظمه الصحه العالميه. احنا معلمين على ان الجرعه بتبتدي الجرعه القاتله من 20 ملي لتر لحد 350 ملي لتر. بتفرق في ايه؟ كل ما الجرعه تبقى اصغر كل ما وقت الوفاه يزيد. طبعا في عوامل تانية، مقاومه الجسم والوزن، خلي دول على جنب، انما هنتكلم ان اقل جرعه 20 ملي لتر. فلو مم. جينا 20 ملي لتر ده في تركيز 10%، اللي هي الازازه الطويله اللي اللي هي هي البيضه. الربع لتر اللي احنا عرضناها. خلينا مم. بقى نقف عند النقطه دي. الازازه دي لو حضرتك جبتها اللي هي الربع لتر اللي احنا قلنا التركيز فيها 10%، الانسان محتاج 20 ملي منها. 20 ملي ده اللي هو ايه؟ اللي هي دي يا استاذ اسلام، عشان نقربها للناس. السرنجات اللي بناخد بيها الحقن، الناس بتاخد بيها الحقن في الصيدليات، حقن المسكنات في العضل، دي 3 ملي بالظبط. دي بقى كده السرنجه ال 20 ملي، السرنجه الكبيره. مم. فهو محتاج الجرعه دي، حجم السرنجه ده كله يبقى مملي من الازازه نفسها، ويخش جسمه عن طريق الفم الحجم ده. تمام. مركب. لو الحجم ده البقه عن طريق الفم من الازازه على طول يتوفى. دي اقل جرعه قاتله. على فكره هي ممكن تكون اقل من كده، في ناس ممكن تتوفى من 10، بس احنا مم. بنتكلم في الافريج، في المتوسط. مم. تمام. مم. يبقى دي تمام. الجرعه. نرجع بقى للازازه تاني. الازازه دي لما بيجي المزارع يستخدمها للزرع يا استاذ اسلام، بيحطها على 50 لتر ميه. 50 لتر ميه. وصلت؟ كميه 50 كبيره جدا. لتر. الماده شديده السميه. ده يمكن اكتر، ده ممكن يحطها يعني من 50 ل 100 لتر من الربع او النص لتر. يعني الربع لتر ده ممكن يتحط على 30 40 لتر. الازازه الثانيه المربعه اللي هي ال 500 مللي النص لتر تتحط، او بالبلدي كده زي ما بيقولوا فلاحين، تتحل ب 50 لتر ميه. تخيل حضرتك. 50 فلما لتر. يجي هو يحلها على ميه ويركبها على ظهر الراجل اللي بيرش ويرش الزرع، اصبحت سميتها كده قليله جدا. وهنا ده السؤال الاساسي، ان لو زرع اترش بالماده دي، وجي اي حد زي ما قالوا في القضيه مسح الطماطم المرشوشه بالماده دي بعد ما اتخففت بالكميات الرهيبه دي، تصبح غير قاتله.
عشان فدي نقطة جوهرية عايزين نبتدي فيها، ان انت لما تستخدم المادة دي كرش للمبيدات، حتى لو الفدان لسه مرشوش ودخلت انت مسحتها بشوية مية وكلت الطماطم مش هتموت، وممكن ما تظهرش عليك اعراض. اخرك لو انت بس يعني ما نضفتهاش قوي شوية مغص، انما السمية والقتل يجي من الازازة نفسها. اللي احنا تمام كده يا استاذ؟ دي مهمة جدا بقى. هي قالت روايتين. قالت رواية ان انا لقيت ازازه فاضيه على السطوح وقمت حاطه فيها ميه، ازازه من زي المربعه اللي احنا عرضناها دي، وقمت حاطه فيها ميه. هو السيناريو ده حصل قبل كده، يعني انا قلت ان الدكتوره نهاد كانت اكتشفت حاله في البحيره، الحاله دي كانت توفت كده، كانت ازازه فاضيه هو حط مكانها ميه وشربها من اجل انهاء حياته. فلو مشينا مع السيناريو بتاعها اللي هي قالته في تحقيقات النيابه، السيناريو ده جائز، بس انا شخصيا استبعده وهي نفيته بعد كده. الاوقع ان هي خدت من الازازه نفسها. الماده دي مشهور قوي انها زي اللبن، لون اللبن بالظبط، لونها زي لون اللبن وشكلها شكل اللبن. فهي الله اعلم، بس الاوقع انها خدت من الازازه نفسها. خدت قد ايه؟ عشان ما نقعدش نتعب الناس في الارهاق وكده، احنا قلنا الجرعه الواحده سرنجه قد دي عشان تموت واحد، ومعانا 6 اطفال، قلل شويه هتلاقيها خدت لها مثلا 40-50 ملي لتر. حطت شويه حلوين على العجين، يعني العجين قد السرنجه اللي بتظهر قدام حضرتك، يعني هي قد السرنجه. قد السرنجه دي 3 مرات. قد السرنجه دي تقريبا. اللي بنقوله ده مش دقيق قوي، بس احنا بنتبادل مع بعض الكلام والافكار. قد عشان تؤدي الى وفاه ال7، هي تقريبا استخدمت قد السرنجه دي 3 أو 4 مرات، يعني فضت السرنجه دي 4 مرات جوه العجين. تمام. من الازازه نفسها، لو الازازه مليانه يعني مركز. انما لو القصه اللي هي بتقولها ان الازازه كانت فاضيه وانا حطيت فيها ميه، هتبقى سميه برضو، بس بدرجه اقل شويه. فهنا هتستخدم نص الازازه. هي حتى قالت كده بقى، انا لما جيت رميت الازازه كانت نصها باقي. نص ايوه الازازه المربعه، لا هات الازازه المربعه عشان هي وصفت الوصف الدقيق الازازه المربعه. هي قالت ايوه هي دي، قالت ان انا لما جبت الازازه دي فاضيه من على السطوح مليتها ميه. هو هنا الازازه دي تبقى سميه، بس بدل بقى ما تحتاج 3 أو 4 سرنجات، هنا هتحتاج اكتر لان حصل تخفيف. فهي قالت ان انا حطيت نص الازازه للولاد، نصها ميه ملوثه، ورميت النص التاني. تحت كل السيناريوهات الموضوع ماشي انها استخدمت كتير. ده ينفي القصه الاولانيه اللي هي قالتها ورجعت فيها انا نقطت بصباعي جوه العيش. لا، الكلام ده ما حصلش، مفيش تنقيط بالعيش. هي حطت جرعات محترمه، غرقت الدنيا. جربت في الولد الاول محمد الله يرحمه، ممكن تكون عملت كده، حطت جوه العيش، فضت 4 غطيان. هي برضو رجعت قالت مره انا فضيت 4 غطيان جوه العيش في الرغيف لاول ولد اللي هو محمد. وجت بعد كده قدام القاضي قالت لا، ده قالت بقى الكلام الاقرب للواقع. قالت يا استاذ اسلام وانا بعجن قمت مزوده الماده. فالقاضي قال لها زودتي قد ايه؟ قالت له زودت، ورجعت زودت تاني. هي استفادت انها لما جربت في محمد لقيت الجرعه الاولانيه مش مؤثره بالسرعه اللي هي عايزاها، فقامت مغرقه الدنيا بقى في ال6 ولاد الله يرحمهم وابوه رحمه الله عليهم. طيب يا دكتور، هنا بقى نقف عند نقطه يا استاذ اسلام اللي بيتكلم فيها المحامي. هي بتدفع، بتقول انا ما كنتش عايزه اموتهم، انا كنت عايزه اذيهم. وابتدى المحامي ياخد من كلامها ويطلب في طلباته ان هو عايز تقارير هل الجرعات السميه قد ايه. هو بقى بيتكلم في اللي احنا بنتناقش فيه ده. تمام. ان هل الجرعات اللي هي حطتها كافيه لانهاء حياتهم ولا لا. طبعا الموضوع ده هيبقى الحاسم فيه بقى يا استاذ اسلام تقارير الطب الشرعي. تقارير كده على وجود اصابات في الاعضاء الداخليه وارتشاحات في المخ وانزفه في الكبد والرئه، تتوافق تماما ان كل الجسامين ده في تقرير الطب الشرعي من هذا السم. هنا بقى دلوقتي احنا
ما عندناش مقياس نقدر نقول هي حطت قد ايه، هي مش عايزه تقول انا حطيت قد ايه. صحيح. طيب ايه الفاصل بيننا؟ تقارير الطب الشرعي فيها جزئين، في جزء اثبت ايجابيه العينات للماده اللي هي قالت انها حطتها، شكرا. هنا بقى السؤال اللي هيحصل عليه نزاع كتير في المحكمه. المحامي هيقول هل الجرعات دي كانت قاتله ولا اقل من القاتله؟ ايه اللي هيحكم بين كلام المحامي بقى وبين كلامنا؟ تقارير الطب الشرعي. نفتح كده التقرير ده منقول بالحرف في ال7 جسامين. في انزفه، في تجمعات وبؤر نسفيه في عديد من الاعضاء داخل الجسامين، في تلف في الخلايا العصبيه، في بؤر تحليه يصاحبها تفاعل خلوي بؤري ببعض القطاع. الشكل ده ما يحصلش مع تسمم هذه المادة إلا في تلقي الجرعات القاتلة. يبقى لو الإنسان تلقى جرعة من كلوروفايناباير ده مش قاتلة، عمرها ما توصل الأعضاء إن هي يحصل فيها أنزفة وإن يحصل خلل في التنظيم الحراري وتلف في الأعضاء وارتشاحات في المخ. طب معلش، فدي نقطة استدلالية هتبقى جوه في مناقشة المحامي مع الطبيب الشرعي، هتبقى نقطة قوية جدا. أعتقد يعني هقعد يسألوا الجرعة طب كانت قاتلة ولا لأ. طبعا هم لما جابوا العينات من جسامين الولاد مش دايما هيقدروا يذكروا الجرعة قد إيه، لأن دي جاية من أجسام متحللة وبقى لها فترة، ومع يعني هو الجهاز بيجيبها لأن هي محتاجة أجهزة خاصة. ولكن الفيصل إيه؟ ثواني قبل ما ننقل بس على النقطة. سامعك يا أستاذ. بص يعني احنا بس عايزين نوضح للناس المادة القاتلة دي أو المادة السامة دي لما بتخش جسم الإنسان إيه اللي ممكن تسببه لو هي في الجرعات اللي احنا بنتكلم فيها دي؟ الجرعة القاتلة لو هي أقل من الجرعات القاتلة، لو أقل من الجرعات القاتلة اللي احنا قلنا عليها دي، مش هتعمل أي حاجة في الأعضاء، هتعمل مغص، ممكن تعمل شوية قيء وخلاص. لو تجاوزت الجرعة السمية ودخلت في مجال الجرعة القاتلة، هتبتدي تعمل حاجات كتير قوي بقى، هتتلف الأعضاء كلها، لأن المادة دي بتدمر جزء في الخلية مسؤول عن إنتاج الطاقة وعن التنظيم الحراري للخلية. فلما هي هتعمل خلل في ده، هتعمل خلل في كل الأعضاء. كل الأعضاء هتبقى ما فيهاش تنظيم حراري، هتبقى في اختلال في تنظيم الطاقة فيها، فالأعضاء هتتلف، هتعمل نزيف في الأعضاء. ده اللي لقيناه هنا في تقرير الطب الشرعي بتاع الولاد كلها، بؤر نسفية، دمار في الخلايا العصبية. آخر مرحلة بقى هي بتعملها المادة دي إنها بتخش تتلف المخ نفسه، تتلف الجهاز العصبي وتخش على المخ تعمل ارتشاحات. ده لو هي متجاوزة الجرعة السمية. فهنا تقارير الطب الشرعي حتى من قبل ما الولاد يتوفوا يا أستاذ إسلام، وده اللي سبب اكتشاف أو اشتباه المادة، إن هم عرضوا الأشعة المقطعية على الدكتورة نهاد، قالت لهم الشكل ده من ارتشاحات المخ، ليكوبينيا، مش عايزين ندخل الناس في حاجات متخصصة قوي، والتغير في المادة البيضاء في المخ، الوايت ماتر والجري ماتر، المادة الرمادية. قالت التغيرات دي مخصوصة قوي للمادة السمية دي، فهي كانت مشتبهة في الكلوروفايناباير ده، وهي اللي أرشدتهم إن هم يعملوا التحاليل. فلما عملوا تقرير الطب الشرعي ظهرت كل أعراض الجرعات السمية موجودة في جسامين الطفل. يرجعنا للسؤال اللي المحامي عايزه، يبقى الأطفال تناولوا جرعات سمية ولا أقل من الجرعات السمية؟ لا، تناولوا جرعات سمية بدليل التشريح والأعراض والأشعة. هو بقى هيطالب زي بقية القضايا يا أستاذ إسلام، طبعا عايز مقدار المادة اللي خدوها، عايز مقدار ترسبها في الخلايا. الكلام ده بيروح كتير في القضايا، بس المحكمة ليها بالاستدلال علمي. السؤال اللي حضرتك سألته هو ده السؤال المحوري، لو أقل من الجرعة السمية الضرر في الجسم إيه، وأكتر من الجرعة السمية ضرر في الجسم إيه. تقارير الطب الشرعي بتثبت إن الولاد تلقوا أكتر من الجرعات السمية بس. لا حول ولا قوة إلا بالله. طيب يعني يمكن برضو عايز أسأل حضرتك سؤال، يمكن من واقع تقرير الطب الشرعي كان اللي في مأمورية طلعت واستخرجوا جثامين بعض الأطفال وبدأوا في تشريحها. هل الجثمان في مرحلة التحلل الرمي ممكن يوصل للتقرير الطبي ده أو التقرير العلمي ده؟ جدا، وبعديه كمان، ممكن بعديه كمان، لأن هم الاستخراج تم بعد 4 أو 5 أيام في حالات التعفن الرمي،
وحالات التعفن الرمي دي مش كامله، لان التعفن الرمي بيتبعه التحلل الرمي. فالتعفن الرمي معناه ان كل عضو في اجزاء منه دخلت في تعفن رمي وفي اجزاء سليمه، فهو بيبحث عن الخلايا السليمه اللي في العضو لم يصل اليها التعفن الرمي ويبعتها تتحلل. فكل الحاجات دي علميا ما فيهاش اي مشكله، وبنشوفها في القضايا عادي جدا ان هو يخش في حالات تعفن رمي، ده حتى من غير دفن كمان يا استاذ اسلام. لو جثمان ترك 4 ايام على وجه الارض، او من 2 ل4 ايام، من 2 في الشتاء و4 ايام في الصيف، بيخش في التعفن الرمي، والطبيب الشرعي بيقدر يوصل لكل الحاجات دي. فالموضوع ده محسوم ان هو مقبول علميا وما فيهوش اي مشكله. طيب معلش يا دكتور، بالنسبه للمواد اللي ذكرت في تقرير الطب الشرعي بخلاف الكلوروفيناميد. عايزين نجيب بقى الورقه دي عشان مهمه قوي يا استاذ اسلام، عشان دي برضو هو الجزء الثاني اللي المحامي بيدفع بيه جامد. الورقه دي مهمه جدا. لما المتهمه عملت العيش في بيتها اللي هي عايشه فيه لوحدها مع بنتينها من الاب الله يرحمه، هي قالت انا بعت 4 ترغيفه للولاد ومامتهم وابوهم، ورغيفين ما فيهمش سم للجد والجده. لما المباحث راحت فتشت بيت هاجر الاول اللي هي مرات الاب المتهمه، لقت بقايا عيش فيه الماده دي، ولقت صحون، ولقت بقايا الماده الكلوروفينوباير جوه اشوله بلاستيكيه، لقت ليها اثار بالظبط كده، لقت ليها اثار جوه بيت المتهم. فهي في البيت عندها لما راحوا فتشوا لقوا اثار للكلوروفينوباير في عيش باقي، لان هي خبزت زي ما قالت 9 ترغيفه، بعتت 4 للولاد و2 للجد والجده، و3 ترغيفه او رغيفين كانوا باقيين عندها. فلقوا العيش ده عندها في بيت المتهمه في ماده الكلوروفينوباير، ولقوا اثار للكلوروفينوباير في اشوله بلاستيكيه وفي صحون، ولقوا اثار للماده دي جوه بيت المتهم، الماده دي بس. هنا بيتكلموا بقى لما راحوا يفتشوا بيت ام هاشم، البيت اللي كان فيه الولاد، لقوا ايه؟ لقوا برضو عيش فيه ماده الكلوروفينوباير من ال4 ترغيفه اللي بتاعته، ولكن لقوا حاجه هنا مهمه جدا بقى، لقوا مبيدات حشريه تانية اللي هي الميلاسيوم، ده مشهور جدا للقضاء على النمل والحشرات. لقوا انواع تاني مكسيم او مكسيف، ده كل دي مبيدات حشريه فسفوريه بتستخدم برضو للقضاء على الآفات الزراعية. لقوها متخزنة تحت السرير بتاع أم هاشم. ولكن هنا في نقطة بقى، كل اللي لقوه متخزن سواء من الميلاسيوم أو بقية المواد الفسفورية، المبيدات الفسفورية اللي لقوها عند أم هاشم، المادة الفعالة فيها مش كلوروفينوباير، والمواد الفعالة اللي فيها ما لقوهاش في جسامين الضحايا. فبالتالي كل المبيدات الحشرية اللي لقوها في بيت الولاد وامهم ما كانش ليها علاقه بالجريمه، ما دخلتش جسم الولاد. طب الكلوروفينوباير، وهنا المحامي بقى طالب اتفضل. ماده الكلوروفينوباير، اتفضل يا استاذ اسلام. هنا المحامي بقى هم لقوا الكلوروفينوباير في بيت ام هاشم في العيش، لقوه في العيش ولقوه في المعالق ولقوه في علف الطيور اللي فوق. وكنت انا وانت اتكلمنا في الموضوع ده ان كله مصدره العيش، يعني هي لما بعت لهم العيش كلوا بيه المختار. بالظبط. ممكن يكون في نسب، ممكن يكون كان في نسب مطرح الاطباق او العيش اتحط في اطباق او حاجه زي كده، صح كده حضرتك؟ النقطه دي المحامي متمسك بيها، صح جدا. المحامي متمسك بيها، ان بيقول ان برضو الكلوروفينوباير ظهر في الصحون عند ام هاشم، لكن هنا مبرر زي ما انت قلت. انا يمكن سالتك في الموضوع ده وانت رديت. هم بياكلوا العيش ده، كلوه جوه الخضار بالمعلقه، الاطباق وهي بتتغسل، فوارد ان هو يظهر، مش غريب. بس مش بعيده دي. النسب برضو اللي هتفرق، صح؟ لا هنا مفيش نسب بقى، ما هو هنا مصدره انا عارف هو جاي منين، هو جاي من العيش. هو صحيح. اللي ظهر في المعالق وظهر في الحاجات دي هو جاي من العيش، خلاص. انا مش محتاج ادور هنا كتير، هو باين لي بقى. حتى هو مش مهم هنا ان انا عارف مصدره منين. المحامي بقى بيطلب
في التقرير بتاعه هو عايز عايز تقارير من المركز القومي للبحوث وعايز اساتذه سموم، عايز يناقشهم في النقطتين. النقطه الاولانيه اللي اتكلمنا فيها من شويه، ان الجرعات السميه قد ايه واللي اتحط للولاد كافي ولا لا، واحنا شرحنا دي. النقطه الثانيه بقى، هو عايز تقارير بالمواد اللي اتلقت عند ام هاشم، هل اعراضها السميه قد ايه وهل تظهر ولا لا. هو عايز هنا يرمي ان ممكن يكون التسمم جاي من المواد اللي لقوها عند ام هاشم. الكلام ده عاري من الصحه تماما. لان كل المواد الميلاسيوم المبيدات الفسفوريه اللي لقوها عند ام هاشم لم يتم استخدامها وملهاش اي اثر وما دخلتش اجسام الولاد. بس هو بيحاول، يعني هو بيحاول ماسك في الحته دي. صحيح. هو في حتى كنت انا بتناقش معاك في زي ما مش عارف اقول اللفظ ايه، في غرض او في اتجاه عنده ان هو عايز يودي على ام هاشم التهم، عايز يدخلها في الموضوع باي طريقه. انا ما اعرفش ده سلوك دفاع، انا ما اعرفش ايه، بس هو ما فيش دليل على الكلام اللي هو عايزه ده خالص خالص. مفيش حاجه في ورق القضيه تثبت ان ام هاشم مشتركه في اي حاجه. صحيح. يعني حتى المواد دي في التقرير، صح يا دكتور؟ المواد اللي لقوها في بيت ام هاشم ما كانتش في جثث الاطفال، ما ظهرتش خالص، ما ظهرتش في جزء ولا اي حاجه منهم ظهرت في جزء الاطفال. يعني والمواد الفعاله اللي فيهم مختلفه تماما عن الكلوروفايناباير. فهي مستبعده، كل المواد دي مستبعده جدا. حتى الجمله هي لو قريناها هنلاقي وسلبيه المواد التي تم العثور عليها في داخل منزل والده المتهمه من الميلاسيوم والمبيدات الفسفوريه سلبيه، ما ظهرتش عند الولاد خالص، ولا جثمان ولا ابوهم ولا احد. لم يتم المواد دي. مواد انت عارف حضرتك الفلاحين بيخزنوا الحاجات دي، بيبقى لهم احتياطات، هي مخبيه تحت السرير عشان الاطفال، وجوزها بياخدها يستخدمها. ده وارد جدا، يعني دي حاجه ما فيهاش مشكله. طب فالفيصل هنا ان المواد دي المواد دي مكتوب نسب هي هنا النسب جوه اللي بداخله يعني هم قالوا اللي هو موجود في قطع خبز، فوارغ علب زجاجيه. لو طلعنا فوق شويه هتلاقيه بلاستيك. ايوه بالظبط كده. فارغه اهي في الحته دي، كيس بلاستيك بعدها صح. النتيجه ان الخبز، بص بقى حضرتك هنا النقطه دي مهمه قوي. النتيجه اللي عليها السهم الازرق، الخبز وعلف الطيور المعصور عليه بمنزل المدعوه ام هاشم ناصر تحوي على ماده الكلوروفايناباير، وقد تبين ان الخبز يحتوي على ماده الكلوروفايناباير واجزاء اخرى لا تحتوي على الماده. الزجاجه البلاستيكيه تحتوي على ماده فوكسيم. بص بقى دي هنا الحاجات اللي لقوها بقى، المبيدات الثانيه. في ازازه بلاستيك على ماده فوكسيم، وهو من المبيدات الحشريه الفسفوريه. بس كده مكبرها. ماشي. هنا بقى هي دي اللي احنا اتكلمنا، الورقه الاولانيه قلنا ان دي الاحراز اللي اتجابت من عند ام هاشم، فيها ماده الفوكسين وفيها ماده المبيدات الفسفوريه اللي كانت متخزنه، ودي ما فيهاش كلوروفايناباير، بس هي سم برضو عشان نبقى عارفين، ماده سميه. وقلنا المحامي هنا بيحاول ان هو ينازع، طب ليه ما يكونش التسمم حصل من الماده دي ما حصلش من الكلوروفايناباير، وهو بيحاول هيسال الاساتذه لو التسمم حصل من الماده دي. فاول جزء اللي كنا بنتكلم فيه ايجابيه العينات للمتوفين كلهم لماده الكلوروفايناباير وسلبيتها لباقي المركبات والفوكسين. السطرين دول في غايه الاهميه، ودول اللي هيقفلوا على المحامي اللي هو عايز يوصل. كل المواد اللي كانت موجوده متخزنه في بيت والده المتوفي ليهم ام هاشم لم يستخدموا في الجريمه، سلبيتهم هم ما دخلوش جسم الاطفال، ما يقدرش يحرك بيهم اي حاجه. صحيح. بعد كده بيقول المعامل المركزيه وزاره الصحه سلبيه الاحشاء للفيروسات والبكتيريا مسببه الامراض. ده جزء ان هو كان في تشخيص خاطئ في الاول ان ده التهاب سحائي. بعد كده بيقول معمل الكيماوي بالقاهره ايجابيه عينات الخبز والعلف المأخوذ من منزل المذكور ناصر اللي هو ام هاشم
لمركب الكلوروفايناباير قد تبين ان اجزاء من الخبز تحتوي على ماده الكلوروفايناباير واخرى لا. معلش يا دكتور النقطه دي ودي مهمه جدا. انت شرحتها يا استاذ اسلام. دي نقطه ده مهمه جدا. برضو جزء مهم جدا المحامي هيتمسك بيه. ما هو معلش في التقرير هنا على ما اعتقد ذكر العينات العيش اللي كانت مع العلف هي اللي فيها الكلوروفايناباير، والطبيعي اللي احنا نعرفه يعني عن اهالينا سواء في الصعيد بالظبط. في الاماكن الزراعيه بياخدوا العيش ده وبيدوه للفراخ، عز الله قدرك يعني وقدركم، للحيوانات. فاعتقد ان ده امر طبيعي اللي هم بياخدوا العيش او بواقي الاكل، رز بقى عيش بيرموه للفراخ او الكلام ده. بالظبط، الله ينور عليك. هو العيش ده جاي منين؟ هو مصدر العيش اللي موجود في ثالث جمله ده اللي هم الاربع ترغيف جاي منين يا استاذ اسلام؟ من عند الزوجه الله يفتح عليك، جاي من عند المتهمه. هي مقره ان هي اللي بتبعت العيش سبت وخميس، فالعيش اللي في البيت ام هاشم مصدره المتهم. بالظبط. فعشان كده هو بس المحامي هيقول طب ليه ظهر في المعالق؟ ليه ظهر في الصحون؟ طب ده ممكن يكون دليل ان في كلوروفايناباير جوه البيت منفصل عن اللي بعتته. الكلام ده اعتقد هيصار، بس الكلام ده مش جوهري، مش موضوعي. ليه تفسير اللي انت قلته بالمنطقي. طيب ليه تفسير منطقي. العيش لما جه ودخل وسط الاكل المعالق جه عليها الماده دي، فجاي من مصدر من العيش عادي، مش مفيش مصدر جوه البيت للكلوروفايناباير. هبان يا دكتور معلش، يعني انا عايز يعني لو انا مثلا في جزء مثلا في العيش واتنقل للطبق عن طريق اللي انا مثلا حطيت العيش ده على الطبق، وانا بغسل مثلا المعالق والاطباق مع بعض كلهم، هل ممكن يتنقل من الطبق للمعالق للحلل مثلا؟ طبعا وهو ده اللي حصل هنا. وهم بياكلوا العيش وبيحطوه على الخضار وبياكلوا، جه في المعالق، جه في الصحون. وهو حصل كده عند ام هاشم عند المتهمه في البيت، عند هاجر في البيت حصل نفس الموضوع، وهي بتعمل السم وبتعجن، جه في الاوعيه البلاستيكيه وجه في الصحون هناك. نفس الموضوع هنا، نفس الموضوع هنا. المحامي بقى هيحاول يقول طب ما انا هناك لقيت مصدر سم وهنا لقيت مصدر سم بره العيش، واخد بال حضرتك؟ هو هيحاول يقول على الحته دي، يقول طب انت هناك حركت الدعوه على المتهمه عشان في اثار كلوروفايناباير، طب ما هنا في اثار كلوروفايناباير بره العيش. اقول له ايه اللي ضمني ان ما تحط لهمش جوه البيت؟ طبعا بالمنطقي كده باللي احنا بنتناقش فيه، لا هو جاي من عند هاجر، ملوش تركيزات كبيره. والعلف اللي عند الطيور فوق زي ما حضرتك شرحت بيتحط مع العيش، وهم خدوا عينات عيش، والعيش مصدره احنا عارفين. بالظبط. وهو حتى نخش هنا بقى على النقطه المهمه اتفضل يا دكتور. اتفضل يا استاذ اسلام. لا كمل يا دكتور. هنا بقى بيتكلم بقى النقط اللي بيقفل بقى القضيه خالص، ان احمد ورحمه ومحمد وفرحه كلهم نتيجه تسمم، نتيجه تناولهم مركب الكلوروفايناباير احدث انهيار تنظيم حراري بالجسم وفشل بالاجهزه حتى توقفها عن العمل والوفاه. النقطتين دول بقى هم خلاصه القضيه. تعزى الوفاه لكل المتوفيين الى التسمم بماده الكلوروفايناباير. هنا بقى خلاص هو كده واصل لسبب الوفاه. السبب الوفاه الوظيفي اللي جوه الجسم فشل في الاعضاء في نظام تنظيم الحراري بتاعها زي اللي احنا اتكلمنا فيه، ومصادر الطاقه في الخليه اللي سببوا سم الكلوروفايناباير. وبعد هنا بيزود بقى حته الجزم اليقيني ان الماده دي تناولها عرضي او جنائي، دي بتاعت المباحث. احنا قلنا برضو ان ممكن واحد يشرب من ازازه كلوروفايناباير بالغلط، يفتكرها لبن ويشربها ويتسمم ويموت، او ممكن يشربها قصد او تتحط له، فدي بتاعت النيابه والنيابه قالت كلمتها. السؤال اللي كنت بتسال فيه التطورات الرميه بالجسامين، جواز حدوث الوفاه طبقا للاوقات التي ذكرت بمذكره النيابه. هنا بيرد على السؤال بتاع حضرتك ان لما استخدموا الجسامين كان التطورات الرميه اللي فيها مناسبه لتوقيتات الوفاه زمنيا وتصور في الواقع. اخر حاجه بقى عايزين بس نوضحها، نقف هنا بقى عند النقطه دي برضو عشان المحامي هيتكلم فيها. الابحاث المعمليه لا ترصده بسهوله ويحتاج الى اجهزه متقدمه، دي تقنيات اجهزه كروماتوجرافي. هنا المحامي هيجي يتكلم في نقطه يا استاذ اسلام، هيقول ايه؟
الولاد لما دخلوا المستشفى عملوا لهم تحاليل سموم، ما ظهرش ليه الكلوروفيناباير ده. هنا تقرير الطب الشرعي وافي وواعي جدا للمعلومه دي، وحب يوضحها في اللي احنا شرحناها قبل كده، ان الماده دي ملهاش كواشف في معامل مراكز السموم، بتحتاج لاجهزه اسمها كروماتوجرافيه ضوئيه، ليكويد كروماتوجرافي، موجوده في مراكز البحث الجامعات والمركز القومي للبحوث، اجهزه بتقنيه معقده وحديثه. فالطب الشرعي يعني عمل التحاليل دي غالبا بره مصلحه الطب الشرعي، بعتت العينات دي تتعمل في المراكز دي، الاجهزه دي مش كتير. فهنا بيبرر بقى تقرير الطب الشرعي، بيرد لو اتسال هو ليه العينات بتاعت الولاد ما ظهرتش السم وظهرت في تقرير الطب الشرعي. واضحه كده اعتقد القصه. الدنيا واضحه فعلا. طيب يمكن من طلبات المحامي برضو يعرف يقف على سلام القوى العقليه بتاعت ام هاشم، لان يقال اللي هي كانت بتتعالج نفسيا والكلام ده. هل مثلا اللي هو عايز يدفع اللي ام هاشم هي اللي اقدمت ده نتيجه خلل نفسي او حاجه زي كده، ممكن يكون ده السبب؟ هو بص، هقول لك، انا لما كنا بنقول ان ربنا سبحانه وتعالى اظهر براءة ام هاشم عشان هي ست طيبه ومسكينه، هي عندها مرض بسيط، تاخر بسيط عقلي مش مؤثر جامد. هي الشكوك راحت على مين الاول يا استاذ اسلام في اول القضيه؟ على ام هاشم. على ام هاشم فعلا. اول شكوك راحت على ام هاشم، لان الوحيده اللي ما اتسمتش من جوه البيت، وظهرت بعد كده، ودي من عنايه ربنا ليها، انها ما كلتش، كلت لقمه حست بمراره في العيش فقامت مبطله اكل. وكلمه مراره دي بقى نحط تحتها كذا خط. احنا قلنا تقرير كان كاتب ان الطعم ممكن يعدي ما يبانش على الانسان وهو بيشرب الماده دي، او لو محطوطه له، فان يبتدي العيش يمرر برضه ممكن تكون دلاله ان محطوط سم كتير. فهي كانت بتقول انا خايفه تبقى عامله لي سحر وكده فما كلتش. فالشبهات كانت رايحه عليها كتير، بالاضافه ان هي الاضطراب النفسي البسيط اللي عندها. فالحاجات دي كانت حاطه شبهات. المحامي طبعا شايف في ده طريق ان هو بيحاول يودي التهمه عليها، وهو برضو لما لقى ان في مواد سامه عندها متخزنه في البيت ومفيش مواد سامه متخزنه عند هاجر، هو برضو بيحاول يستخدم الموضوع ده. ولكن ربنا اظهر زي ما انت قلت في التقارير ان السموم كلها جايه من ماده واحده، الكلوروفيناباير، اللي مبعوثه من هاجر لام. فالموضوع محسوب ما فيهوش يعني، مش عايز الناس تقلق. القاضي من النوع اللي بيحقق، عايز يتاكد من كل حاجه، ندي الدفاع فرصته. القضيه ممكن تطول شويه في المناقشات، تطول في التقارير، انا مش منزعج من ده خالص. القضيه محكمه جدا، معمول فيها شغل على اعلى مستوى، عنايه ربنا ومشيئته معاها في اظهار المتهمه دي في اخر لحظه، فربنا مش هيضيع حق الولاد دول ولا حق غيرهم. فالحته دي بس عايزين نلفت ليها ان الموضوع ما يبقاش فيه خوف. يعني انا برضو بشوف ناس بتنزعج من طلبات المحامي وعايز يطلعها، لا لا، ده الراجل بيعمل شغله والمحكمه في الاخر. يعني شوف، انا وانت احنا بنتكلم كناس من الراي العام، بنناقش اللي هو قاله من جوه الورق، كله مردود عليه. ولا انت شايف ايه؟ لا صحيح، كله مردود عليه. يعني كل من ورق من تقارير الطب الشرعي المحترمه اللي معموله على اعلى مستوى بترد عليه، فالموضوع مقفول. صحيح. واخر حاجه بس في موضوع الطب ده، يعني عشان نقفل القصه دي وما نبقاش ناس بنشوف بس المضيء، لا، في جوانب مظلمه شويه في القضيه دي، والنيابه العامه ما تهاونتش فيها، واستدعت اطباء للتحقيق، واستدعت ناس من مكتب السجل المدني او مكتب مفتشين الصحه. دفن الاربع ولاد الاولانيين بدون ابلاغ النيابه كان خطا جسيم. استخراج شهادات وفاه ليهم ودفنهم بدون التاكد من وجود فيروس او حتى شبهه جنائيه كان خطا. النيابه ما سكتتش على ده، وفي اجراءات في النيابه الاداريه يمكن احنا في ناس منا على علم بيها، وفي تحقيقات، في جزاءات، يعني مش بيسكتوا. فده الجزء اللي تداركته وزاره الصحه. استفدنا عسى ان تكرهوا شيئا، مع ان طبعا الجريمه دي ما فيهاش اي خير غير حاجه واحده بس، انها فتحت، زودت في بروتوكولات السموم، شاورت لنا على نقط يا استاذ اسلام نقدر نتلافاها بعد كده. يا جماعه الماده دي اكشفوا عليها، دخلت في البروتوكول،
محدش يعني هيقدر يستخدمها كجريمه من غير ما يفلت من العقاب. فعندنا حاجات يعني كويسه وفي حاجات وحشه بيتداركوا عليها. طبعا انا بشكر حضرتك يا دكتور على الشرح الوافي بخصوص التقرير الطب الشرعي، لان كان في لغط كتير منتشر بخصوص الواقعه دي. وطبعا من خلال منصتي بوجه رساله شكر وتقدير واحترام للدكتوره نهاد، يعني البطله المجهوله في القضيه دي، اللي يعني مهما اتكلمنا مش هنوفيها حقها. ان شاء الله. انا اتشرفت يا استاذ اسلام بوجودي مع حضرتك في قناتك المحترمه، وتحياتي ليك ولكل متابعينك، وتحياتي للدكتوره نهاد ولكل النيابه والمباحث اللي عملوا شغل في القضيه دي، وحتى طبعا الناس اللي اخفقت وتم محاسبتهم برضو شاوروا لنا على حاجات ان نتلافاها بعد كده. وان شاء الله نتابع القضيه والهيئه الموقعه تحققها، ونوصل كلنا للقصاص العادل ويرحم الاطفال اللي توفوا وابوهم باذن الله. باذن الله. طبعا احنا ان شاء الله هيكون لنا تغطيه مستمره بخصوص القضيه دي، وهيكون لنا مراسل ان شاء الله من داخل الجلسه هننقل لحضراتكم تطورات القضيه دي اول باول. ويمكن انا قبل ما حلقه النهارده برضه عايز اوجه رساله شكر وتقدير واحترام سواء للنيابه العامه المصريه او للشرطه المصريه، لانهم بالفعل في قضيه من النوع ده بذلوا مجهود غير عادي عشان يكشفوا خيوط القضيه دي. القضيه دي لولا الله سبحانه وتعالى ومشيئه الله سبحانه وتعالى والدكتوره نهاد والتقارير او البحث اللي عملته، كان ممكن المجرم يهرب من العقاب. شكرا لحضراتكم لمتابعتنا، وشكرا للدكتور عمرو البنا، وان شاء الله تابعونا في قضايا اخرى مماثله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.